قال لك نوتيلا داروا goût جديد وانا جيت نسيه. ال goût هذا apparemment goût تاع كاوكاو. هذه c'est la première fois نوتيلا داروا goût جديد من نهار اللي تخلقوا. نسيوه كيف كيف، بسم الله. حياتي كاع في الجزائر وانا نوتيلا ما ناكلهاش parce que تجيني غالية بزاف، ودوكا كي وليت ناكل نوتيلا لهنا normal في كندا، نوتيلا خرجوا لنا goût جديد. Le temps اللي راني نتستي هاد نوتيلا، راني حاب نحكي لك حاجه. شوف، لو كان تدخل la page تاعي تشوف الفيديو اللي درتها قبل هادي سوا سوا، راك رايح تشوف بلي رانا دايرين تحدي تاع الخير. روح شوف الفيديو parce que راح تسحقها بزاف وراح تعجبك بزاف. هاد التحدي هذا هو انه نروح بال vélo من لتورونتو وندير ضجه اعلامية باش الناس يشوفوا هذيك الضجة الاعلامية ويتبرعوا للناس المحتاجين. نبداو نتستيو نوتيلا تاع الكاوكاو. texture تاعها جاي شغل نوتيلا normal، ما كاش différence تاع la couleur ولا تبان la même chose. بسم الله. جاتني كيف كيف، surtout في الاول، ومن بعد في الاخر ال goût تاعها يتبدل شوية ويولي تاع كاوكاو. عباك وشنو؟ شغل راك تخلط نوتيلا هادي normal مع beurre cacahuète، شغل خلطتهم وشنو درت شوية beurre cacahuète وبزاف نوتيلا. هي بنينه، ما قلتش مش بنينه، ولا بنينه. نوتيلا تقعد نوتيلا. اول مرة ندوق حاجة كيما هذه، ما شفتهاش في ال marché، chocolat beurre cacahuète مخلطين كيف كيف، وما بالش est-ce que كاين في الجزائر ولا لا لا. اذا على بالكم اذا كاين في الجزائر قولوا لي، راني حاب vraiment نعرف. المهم انت قرا واش مكتوب في ال caption. ال caption ماشي هذه، قرا واش مكتوب في ال caption و abonner نديك تحوس معايا.